وأنا أقول له تعال احضر لشهدائنا هؤلاء، احضر لأبنائنا، احضر لشيعتك يا أمير المؤمنين. لكن عندنا عتب وياه، نقول له سلمان بينك وبين الطريق طويل يا أبا الحسن، شعجب الحسين يمك قريب، ما حضرته، ما غسلته، ما كفنته. لذلك الشعر شي يقول؟ شهار عن سلمان وتعنته، شهار عن سلمان وتعنته، وحسين يمك ليش ما حضرته؟ شهر عن سلمان وتعنيت، وحسين يمك ليش ما حضرت؟ انت لله داعية حق ودليل، وللنبي مثلك ابد ما يصح مثيل. انت البرد نار الخليل، يفور قلب حسين ما روت، يفور قلب حسين ما روت. انت جنة الله ونار والحساب، انت حامي من الهدى وذاك الكتاب، انت الترجم الموسى الجواب. ليش صاح حسين ما سمعت؟ ليش صاح حسين ما سمعت؟ يا منيع الجار، يا عز الذليل، يا مطوع الجين، يا حام الدخيل، شلون صبرك وانت تنظر للعليل؟ مقيد ومكتوف ما فكيت، والله مقيد ومكتوف ما فكيت. انت حلال المشاكل من تضيج، انت ما يبعد على حصانك طريج، انت حكم النار عندك والحريج، بالمخيم واج ما طفيت، بالمخيم واج ما طفيت. بعد عيدة انت حلال المشاكل من تضيج يا أبا الحسن، انت حلال المشاكل من تضيج، انت ما يبعد على حصانك تريج، انت حكم النار بيدك والحريج، بالمخيم واج ما طفيت. بعد والكبير اللي تشب نار القلب، ممشى زينب والحرم ويا الغروب، والزلم عادلها تجتل بالحروب، وشتم زينب للشمر عدت، وشتم زينب للشمر عدت. هذه واحد انتخب أمير المؤمنين سلمان وراحل، أكو واحدة ثانية أيضا انتخب بأمير المؤمنين، لكن العجب جاها أمير المؤمنين وخلاها وتركها وحيدة بهالظلام وما حد وياها. من تخيل زينب بليلة 11 واقفة على باب الخيمة، تصق راح براح، وش تقول؟ يا بو قيت محيرة بوصف جبلدي، والله بقيت محيرة بوصف جبلدي، لا عباس يبراني ولا حسين،
والله يضربوني من تهمل دمعة العين والله وتظل دمعتي بصدري تكسر يا ابويا يا حسين مات ما حد وقف دونه ولا نغار غمضنا عيونا والله ولا بحلقة ما يقطر والله ولا واحد بحلقة ما يقطر. أتخيل أمير المؤمنين عندما جاء لزينب في ليلة الحادي عشر شلون جاء مضيق لثاما زينب تقول يا سواد شمري عنا فلا يوجد في المخيم ما يسلب أو ينهب. شوف كل ما تتكلم هالمرأة كل ما تتكلم زينب دموع أمير المؤمنين تنهال على خده بس ما تعرف كل ما تحكي وهو يسمع ولا سمعت كلامه من غير نور يلوح ومضيق الثامة وكل ما حكى الدمعة على خدم تهامة نادت تصد والله انت خاتم فحل رجال اما تصد لو انت خب غوث المنادي من الجيل عذراء ناصر محمد الهادي لما نسمح قال ذوبتي افادي لا تعددين مصيبتك ما ضل لي حال مصاب اللي صابك صاب قلبي يا حزينة تخبرين من شاف المصيبة نصوب قالت من انت قال انا ما تنكرين انا ابوك بنتي علي ما خف الحال انت ابويا ويلش المانعك ما جيت يوم اللي انت خينا لو ما سمعت اصوات نحيا انت خير قلها يا بنتي ما خف حالك علينا لكن اش بيدي ورايد الله لك بهالحال رد الخبابار علي لك والخواتين وانت لوين تروح قال لها الغريين ما اقدر عبات بكربلة واسمع هلونين وما اقدر اشوف حسين يتعثر بالرمان والصوب يالله وروح يا من الجيل عذرة ما تقدر تشوف حسين مرمي فوق غبراش حال اللي شافت شمر صاعد فوق صدره هبره وداجه وشال راسه فوق عسه قم يا علي فما هذا القعود وما عهدي تغض علي الأقدام أجفانا اللهم صل